مساء الخير، اهلا بحضراتكم في 90 دقيقة. لسه بنتابع معاكم قضيتنا هي مركب الوراق اللي غرقت وراح ضحيتها 40 شخص من ضمنهم 20 طفل بعد ما اتصدم او حصل تصادم في نهر النيل بالليل اثناء فسحة الناس في العيد. امبارح اكتشفنا في 90 دقيقة، وده كان اول مرة يعلن عنه، ان ده ما كانش فرح زي ما الاعلام بيقول، وانما كانت ناس بتروح بسيطة بتخش على المرسى اللي موجود على بعد محطة اتوبيس، يعني على بعد 500 متر او 300 متر من الاسم بتاع الوراق على النيل. بيقطعوا التذكرة ب5 جنيه، يركب المركب ينزل يتفسح هو والاولاد والعيال او الاسرة تجمع نفسها وينزلوا نص ساعة يعملوا لفة في النيل ويسمعوا شوية مزيكا ويرقصهم ويهيصهم ويرجعوا، وهي دي فسحتهم، فسحة الفقراء يعني. النهارده قرارات بقى، كالعادة دايما بناخد قرارات بعد ما تحصل المصيبة والكارثة، ولكن اهو هنعمل ايه؟ ادي الله وادي حكمته. النهارده الحكومة قررت ايقاف حركة الملاحة في القاهرة للصنادل النهرية ليلا، وانا عايز اقف بقى كده لغاية شهر سبتمبر القادم. لو عدنا الى كل التصريحات اللي الحكومة طلعتها بعد الحادثة، اول تصريحات قالت ايه؟ قالت ده الصنادل ممنوعة ان هي تتحرك في النيل بالليل، مش كده؟ مش دي تصريحات رسمية طلعت في الجرايد بعد الحادث؟ طيب اذا كانت الصنادل اصلا ممنوعة ان هي تتحرك في النيل مساء، حضرتك مطلع النهاردة قرار بمنع تحرك الصنادل في النيل مساء ليه؟ حاجة من اتنين، يا سيادتك بتلبسنا العمة وبتضحك علينا، يا سيادتك بتهرج، يا سيادتك كنت سامح ان الصنادل تشتغل بالليل وبرضه بتضحك علينا في تصريحاتك. يعني هل في حد فاهم هو كان مسموح ليها ولا ما كانش مسموح ليها؟ واذا كانت ممنوعة الراجل ده خالف ولا ما خالفش؟ واذا كانت ممنوعة انت جاي تمنع المنع ولا تمنع زيادة وتؤكد ان هي ممنوعة؟ طب واذا كانت ممنوعة ما بتطبقش المنع ليه؟ ومن المسؤول عن عدم تطبيق المنع؟ انما نطلع قرارات لمجرد ان احنا ننفس على الناس بس شوية ونريحهم ونبين الكلام ده؟ لا، ما احنا ما نقدرش نقعد نتكلم ونقعد دايما نقول معلش واصل كذا واصل مش عارف ايه واصل لا. كده بقى انت عندك هنا مشكلة وعندك هنا ازمة، انت مش عارف انت بتعمل ايه، انت يا دوب بتعالج اللي بيجيلك وما بتخططش لقدام، ولا انت شايف اللي عندك، ولا انت بتصرح تصريحات صح. نمرة 2، قال لك هنوقف التراخيص الجديدة للمراسي. طب هو حد طلع قال لي عندك كام ترخيص للمرسى؟ في كام ترخيص على النيل؟ وفي كام مرسى مخالف ما بتقفلوهوش؟ واي مرسى على شط النيل موجود مسموح له بكام مركب وواقف عليه كام مركب؟ ما قبل ما انت تسمح بتقديم تراخيص جديدة او تقول هوقف تراخيص المراسي، ما تراجع لي كل اللي موجود ده وتطلع لي على البوابات بتاعته مسموح ليه ولا مش مسموح ليه، واقبض على المخالف. منعوا ايضا مكبرات الصوت. يعني ايه مكبرات الصوت؟ كل المراكب اللي حضراتكم بتشوفوها في النيل ماشيين ومعلقين انوار، عاملين زفه ومعلقين راديو ولا فاتحين سماعات على اعلى حاجه ممكنه واصوات ومش عارف ايه وموسيقى وغيره. طيب مكبرات الصوت مالها ومال الحادثه انك تيجي تمنعها؟ بغض النظر انا مش هناقشك انك انت بتمنعها، انما انا راهنك انك تقدر تطبق منع هذا القرار. وبعدين انت لو منعت مكبرات الصوت عشان التلوث السمعي اللي عمال يحصل، انتوا لو مشيتوا جنب اي مرسى على النيل يا نهار ابيض، ده مشغل مش عارف مين وده مشغل مين وده عمال يرقص وده عمال كذا، ولكن دي فسحة الناس. لو منعت حضرتك مكبرات الصوت هتطبق قرار المنع ازاي؟ ولا هو قرار تاني انت بتاخده عشان ترميه في الدرج؟ يعني هل ده من القرارات اللي انت اعتدت انك انت تاخده وتروح حاطه في الدرج وتقول والله احنا خدنا قرارات عشان لما حد يجي يكلمك تقول خدنا قرارات؟ ومن ضمن الحاجات مراجعة تشريعات النقل النهري كلها، التشريعات الخاصة بالتي تحكم على منظومة النقل النهري في مصر. اهلا بيكم في مصر الجديدة، اهلا بيكم في اللي بيحصل في بلدنا.